كورات هاتات الشانل سلامات مستر زيلي مستر زي هزانات كلهم عينتات كالت قانقا انجليزኛ نكما عبلو علمهم اسكع حزب بزح صعر اندا غورصاني حميم حزا خعا مستر زيلز رايز اند شاين اويكنينج زبل حدش بروجرام حيزو مصيملو እዚ ፕሮግራም እዚ ዋና ዓላምኡ ህፃናት ብስነ ምግባር ዝሕሹ ክኾኑ ኣብ ህንፀት ወለዶ ስነ ምግባር እጃሞም ከብርክቱ ኢሎም ወለዶና ውሽጡ ውህብትኡ ጸጋታቱ ክፈልጥ ፈሊጡ زلوا عقمي كتكم عقمه تتقيمو خعا عرسو قيرو كاو حالفو عدون هزون ام غير ابركتو زقبر ولدون مهنات انترناشنالي تورادارا يزخونه بسب انو بسنه مغوارو باكاديمياوي عقمو أمهنات الجامم كبر كتيلهم إذا حدش برنامج جميل ولهم سلازي إذا برنامج نقول لك بازح يوتيوب شانلنا مستر زيليديك تيك توك أكاونتنا مستر زيليديك سبسكرايب لايك شير فولو بمقوار نقول لك بازح الجامم بركته سلازي أبز برنامج زي كم نريهم حدا هنسات سنة مقواريو هنسات سنة مقوار اتخالاي عقمخا مفلات أو زيخا متكام من العقال ويكع موتيفيشني سلازي لما عنتي برنامجنا كم مجمري أبزعبا سنة مقبار بزعبا سبقنا عبيت سباتنا علمنا انتا يولو سلازي we must remember that intelligence is not enough. Intelligence plus character, that is the goal of true education. Intelligence بالحي أيمرو بالحي أيمرو أخو ليكونن intelligence وين بالحي أيمرو انت دمر سنة مقوار ويسب إنا ويكعد صبوق سنة مقوار زياتهم كلتي يوم ناي حادة تمرتي وانا علامات تخكلين علامات كونو زقبقوم يولنا له مارتين لوثر كينج كالي most people say it is intellect which makes great scientist. They are wrong. It is character. ألبرت أينشتاين كعهم زيولنا له انتهي زولا it's intellect. Most people say it's intellect which makes great scientists. They are wrong. It's character. ስለዚህ አልበርት አንስታይን ብዙሓት ሰባት ሲ ብልሒ ኣእምሮ እዩ ዓብይ ሳይንቲስት ዘብል ተጋግዮም ጌጋ እዩ እዚ ካራክተር እዩ ስብእና እዩ ስነ ምግባር ይብለና ኣሎ አልበርት አንስታይን እሺ እዚኦም ከምዝ እንተይሎም ንሕናኽ እንታይ ንብል ولدي ممهران مسقولو تتحاز سرحت نسرح أبيات تمرتي كاركتر كمزيلهم
عبيت سبات فلوتات سبات نعلمنا فلوتات سبات كم زي غيرهم تقولي سمو نحناخ انتهي نقبر لنا ازي أولا دون مهنات ندحر زي بهالي وعلى الحجر زي بهالقداين تخوينس انتهي نقبر لنا سلازم مستر زيل كاركتر زبل ناقر كنجمرينا كاركتر انت اي سب إنا سو عمدتات كاركتر زبهالو حانت غزا عمدتات اللوا انت انا اسا 4 و 6 عمدتات اللوا كولن انو طوطو كبل زغبر تغزا كابزن عمدتات حانتي انت فريسا تغزا فريسا سلازي صباح زحشه ولد كلونا زحشه عد كلونا ان من عدك تلونا انت خوينا لوم يفصلات كسرح نقللنا لوم يفصلات كعا ابسنا مغبار انت زي سرحنا نري لنا تنابي كم تخل زلا زخنتا سلازي 6 عمدتات سنه مغبار له pillars of character يبلو number 1 respect يا مخبار مكببار سو انتي نت كاركتر مسرعنا زين 6 حدا بحدا نرينا سلازي إذا program تفتيخمو نا كل كباصح ودرك هنصلو يوتيوب channelنا تيك توك accountنا subscribe like share follow بمغبار نا كل كباصح الجامع ميوركو او قصالس كان راح لحنكني